السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد مع كريم في قناتكم كريم كندا فلوجز. إخواني، الفيديو ديال هاد المرة فيديو مهم، المحتوى ديالو مهم بزاف بزاف بزاف. الناس المعنيين بالأمر لما غيسمعوا به فكنظن غادي يقولوا لي كريم شكرا جزيلا شكرا جزيلا شكرا جزيلا. هذا البرنامج إخواني غادي نشرح لكم التفاصيل ديالو. هو برنامج بالنسبة، هو مشروع تجريبي، ستان بروجي بيلوت ديال رعاية الأفراد ديال الأسرة اللي ما كانش مصرح بهم. بمعنى أنه إذا كان شي واحد هنا ديجا عنده الجنسية الكندية أو اللي عنده الإقامة الدائمة، ولكن في الوقت اللي دار طلب ديال الهجرة، طلب ديال الإقامة الدائمة والهجرة هنايا لكندا، فربما كان شي فرد من أفراد الأسرة ديالو اللي هو ما ديكلاراهش وما صرحش به، خوفا من أنه غادي يعيق ليه يعني النجاح ديال المشروع ديالو د الهجرة. فشنو كيقدر يكون أنه هذاك لو ريزيدون بيرمانون أو لو سيتويان كنديان كيخفي هذيك المعلومة على الهجرة، الناس ديال الهجرة كندا. هذا البرنامج هذا جاء كأنه يعني مسألة عفو. المدة ديالو صالحة لسنتين، إلا أنه هو بدأ في 2019 9 سبتمبر 2019 وغادي يكمل في 9 سبتمبر 2021. خصكم تعرفوا إخواني أنه من ضمن الأمور اللي كتقدر تخلي واحد المترشح للهجرة أنه يجي لكندا، أمور اللي هي مثلا أنه يخفي وثائق اللي هي مهمة كتخص مثلا ربما الصحة ديالو، ربما يعني السوابق ديالو. وحتى الانسان مثلا الى جا لهنا وبغى يجيب مثلا الزوجه ديالو او الابن ديالو او يعني فرد من افراد الاسره ديالو، بعض المرات كيضطر انه يخفي هذيك المعلومه وكيجي هو لهنا. فالناس ديال الهجره لكندا ما صافي، يعني هما المعلومات اللي عطيتهم راك عطيتهم لهم، ولكن لو مومون اللي كتكون نتايا صافي عندك الاقامه الدائمه، ولو انك تبغي تباريني تجيب هذاك الفرد ديال الاسره ديالك تجيبو، صافي كيكون يعني فات الاوان، كيكون طخطع. الهجره لكندا ما غاديش تقبل لك انك تجيبو، سيرتو الا كنتي سيتويان كنديان. اما وانت ريزيدون بيرمانون فراه تقدر تاخذ معك اجراء يعني اللي هو قاصح بهذا المعنى. لكن جا هذا البرنامج هذا، جا هذا البرنامج على اساس بحال يعني الصلح مع كأنه صلح، وكأنه عفو، وكأنه تسهيل، لأنه الإنسان اللي هو هنا يقدر يجيب واحد الفرد من أفراد الأسرة ديالو. المهم الإخوان غادي نقرأ لكم النص اللي هو ديال لي ار سي سي، وهو كالتالي، هو بالفرنسية. فإخواني عذرا لأنني خصني نقراه لكم بالفرنسية باش تشوفوه، وكنقول وكنعاود نكررها. الناس اللي هما في هذه الوضعية غادي يفرحوا بزاف بزاف بزاف، لانه القله القليله اللي عارفين هذه المساله هذه. اذا على بركه الله. Qu'est-ce que le projet pilote de parrainage d'un membre de la famille non déclaré? Lorsque vous présentez une demande de résidence permanente, vous devez déclarer tous les membres de votre famille dans votre demande, et ce même s'ils ne viennent pas au Canada. Il pourrait s'agir de votre époux, votre conjoint de fait, votre ou vos enfants à charge, l'enfant à charge de votre enfant à votre charge. هنا ملي كنقولوا l'enfant à charge de votre enfant à votre charge، بمعنى راه بإمكانك تجيب الحفيد ديالك، يمكن لك تجيب.
Généralement, ces membres de votre famille doivent faire l'objet d'une vérification judiciaire et de sécurité ainsi que subir un examen médical. تقول لك عموما يعني هاد لي ممبر ديال العائلة ديالك خصهم يديروا واحد الفيريفيكاسيون judiciaire من ناحية لا sécurité من ناحية l'examen médical وكل شيء. Cela est nécessaire. تقول لك هادشي cela est nécessaire pour que nous ayons toute l'information dont nous avons besoin pour veiller à ce que ces membres de votre famille n'entraînent pas les recevabilités de votre demande et à ce qu'ils ne vous rendent pas interdit de territoire. باش انهم ما يعني منعوكش انك تجي وتكون ممنوع من انك تجي للتيريتوار كنديان. واحد مثلا اللي هو عنده فرد من العائله اللي هو مجرم فراك غيكون من طبيعه الحال ممنوع باش انه يجي لكندا بحكم انه فيها كونفلي دانتيغي وفيها بزاف ديال الامور. دونك هما كندا وضعت هذا القانون وكتطبقوا على لتر. La plupart du temps, il est interdit de parrainer des membres de la famille qui n'ont pas fait l'objet d'une déclaration et d'un contrôle lorsque le répondant est devenu résident permanent. بمعنى انك في الوقت اللي نتايا فاش كدير ملي يعني حصلتي على الاقامه الدائمه وكان واحد الفرد من العائله اللي انت ما ديكلاريتيهش قبل فراه ما يمكنلكش تبارينيه. علاش؟ لسبب بسيط وهو انك ما ديكلاريتيهش في الاول، لربما لانك بغيتي باش انه الدوسي ديالك يتقبل. الا انه هذا البرنامج كاين الناس اللي هما مثلا ربما ما ديكلاراش بالابن ديالو وصافي وقال فات الفوت باش نديكلاري، الا ديكلاريتو غيحيدوا لي الاقامه الدائمه وكيبقى هو بعيد على ولده والولد بعيد على باه. فهذا البرنامج جا باش يجمع ويلم الشمل ديال هاد الافراد العائله. نكملوا اخواني. هنا كيقول لك le 9 septembre 2019 un projet pilote sur 2 ans المده ديالو سنتين. ولو 9 سبتمبر خرج هذا البروجي هذا المشروع وغيبقى مده سنتين. entrera en vigueur au titre duquel vous pourrez parrainer des membres de votre famille qui n'ont pas fait l'objet d'une déclaration ou d'un contrôle. Cette politique ne vous permet pas de parrainer des membres de votre famille qui vous auraient rendu inadmissible à immigrer au Canada. Les personnes que vous parrainez doivent toujours répondre à tous les critères de recevabilité et démontrer qu'ils sont admissibles au Canada. Tous les frais de demande s'appliquent. بطبيعة الحال. هنا لو أننا نجيو لهذا الرابط هذا فغيعطينا كاع التفاصيل إخواني ديال هذا البرنامج، وكنقولها وكنعاود نقولها. فاليار سي سي دات هذا البرنامج هذا بيلوت، مشروع كيف كنقولوا بروجي بيلوت يعني مشروع تجريبي واللي المده الصلاحيه ديالو سنتين. وحالات كثيره صدقوني اخواني، حالات كثيره ديال الناس اللي هما هنا كانوا ما ديكلاراوش بافراد من العائله ديالهم، يعني ما صرحوش بافراد من العائله ديالهم ومن الاسره ديالهم، وبقى الوضع على ما هو عليه. فهذا البرنامج جا باش يلم الشمل ديال هاد الافراد الاسره. وهنا ملي كليكينا على داك الرابط فكيعطينا هذا الشيء هذا politique d'intérêt public visant à faciliter l'immigration de certains étrangers parrainés qui sont exclus en application de l'article ou l'alinéa 117.9D ou la 125.1D du règlement sur l'immigration et la protection des réfugiés. هنا ملي كنقولوا اخواني certains étrangers هو من غير citoyen canadien ou résident permanent ما تبقى كيتسمى étranger أجنبي، سواء كان طالب كان عامل أجنبي أو لا سائح، فهادو كيتعتبروا أجانب. الكونتكست هنا quand une personne présente une demande en vue d'obtenir le statut de résident permanent, elle doit déclarer tous les membres de sa famille. Époux, conjoint de fait, enfant à charge d'un enfant à charge. Même si ceux-ci n'accompagnent pas le demandeur principal pour venir au Canada. Dans la plupart des cas, ces personnes doivent également faire l'objet d'un contrôle.
كيقول لك cette obligation a pour but de veiller à ce que les agents disposent de tous les renseignements pertinents pour rendre une décision à l'égard de la demande de résidence permanente et puisse s'assurer que le demandeur n'est pas interdit du territoire en raison de l'interdiction du territoire des membres de sa famille et qu'il n'est pas non admissible. À l'heure actuelle, faute de faire examiner un membre de la famille qui ne l'accompagne pas, a pour conséquence l'interdiction à vie de la possibilité pour le demandeur principal de parrainer cette personne, conformément à l'alinéa 117.9d et l'alinéa 125.1d du règlement sur l'immigration et la protection des réfugiés. Le règlement. Ces dispositions ont été mises en place afin d'encourager les demandeurs, les demandeurs à déclarer tous les membres de leur famille et d'améliorer l'intégrité globale de la catégorie du regroupement familial et de protéger la santé et la sécurité des Canadiens. هذا هو الهدف منها. لأن نورمالمون هذا الشيء يقدر يخلي الإنسان أنه يدخل في ما يسمى بالانترديكسيون دو تيريتوار، ولكن جاء هذا المشروع باش يسهل هذه المأمورية ويساعد أنه يكونوا باش يشجع هذا الطالب، باش الطالب يعني لي دوموندور اللي باغي باريني باش يصرح بكاع الافراد ديال الاسره ديالو. considération relative à la politique d'intérêt public. De toute façon اخواني، باش نزيد نقرا لكم هذا الشيء هذا انا غنخلي لكم الارتيكل وكنعاود نقولها ونكررها. الاخوان اللي هما انتريسي هما كثار اللي غيكونوا انتريسي ومهتمين بهذا الموضوع هذا، وغيكونوا مهتمين انهم يقراو كلمه بكلمه وحرف بحرف، لانه معلومه مهمه بزاف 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 بزاف. الناس كيتساينوا غير شي حاجه بحال هذا الشكل هذا، غادي ضروري غادي يبغيو الرابط باش يجيو يقراوه. حاجه وحده كنوصيكم اخواني، انكم الناس المعنيين بالامر يمشيو عند ان افوكا ولا عند ان كونسلتون اللي هو اكسبير في الميدان، اللي غادي يمكن يساعدكم باش انكم ديروا هذه المساله هذه، لانه الانسان بوحده يقدر يلقى صعوبه ويضيع عليه هذا المشروع. هنا من طبيعه الحال غتلقاو لي كونديسيون لي كريتير ديليجيبيليتي، يعني الشروط ديال باش كيف شكون اللي هو يمكن له يكون éligible. وهنا ملي تنقولوا l'étranger a présenté une demande en tant qu'époux ou conjoint، لانه مادام الزوجه او الابن او الاب او الحفيد هما كيتعتبروا دي زيترونجي اجانب، كيف ما سبقت لي وشرحت لكم انه فقط المقيم الدائم واللي عنده الجنسيه الكنديه، من غير هادو كيتعتبروا اجانب. هنايا العنوان الاخر disposition du règlement pour lesquels une dispense peut être accordée، يعني لما كيتعطى هذاك العفو. هنا كاين التفاصيل من طبيعه الحال اخواني، فانا كنشجعكم انكم تدخلوا تشوفوا هادشي بالتفاصيل. سينيي شكون كيسينيه؟ كنسيناه في ديك اللحظه احمد حسين، المينيستر ديال ليميغراسيون دي ريفوجي اي دو لا سيتوينتي. فوقتاش دار هذا الارتيكل هذا الموضوع؟ دار في مدينه اوتاوا 5 جويي 2019. اخواني اللي دخلوا بالصدفه لهاد القناه فكنشجعهم انهم يضغطوا على زر اعجاب واشتراك باش دائما فيما يكون شي جديد يمكن لهم يشوفوا هذا الجديد. اخوان المخلصين هاد القناه ما عليا الا نقول لهم شكرا على الاخلاص ديالكم. دعموا هاد القناه بالاعجاب باش تزيد القدام، اللي تجيب لكم دائما الجديد ودائما في الموعد. كان معكم كريم في قناتكم كريم كندا فلوكس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.